انا اللي تفكر ربي، ربي ربي هذا existe chaque jour. تما دوك كي راني قاعد معاك ربي راه يشوف فينا. ما تجيش تقول لي جا رمضان شهر العبادة، كيما راهم يقولوا اليوم يشربوا الشراب، حاشاك وحاشا قدرك، يشربوا شراب قبل رمضان ب 40 يوم، زعما يحبش ما يشربش، comme principe ندير حساب رمضان. شريكي اللي يشرب يشرب كل يوم، واللي ما يشربش ما يشربش، باينة. انت تحب ربي، عندك الظهر، عندك الفجر، عندك العصر، عندك العشاء، عندك كلش. ما تقوليش انا لا لا يوم الجمعة يا عيد المسلمين، كيف تصلي الجمعة ما تصليش العصر؟ لا لا، نحكوا la vérité.